السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، سنبدأ الدرس رقم 4 في الجزء ديال الكهرباء. يلا تبع معايا. إذن اش عندنا؟ لوسونس نيميرو 4، لو كورون إلكتريك كونتيني، شدة التيار الكهربائي المستمر. إذن غادي نتعرفوا على اش مصادر ديال التيار الكهربائي المستمر. إذن بين المصادر ديالو غادي نلقاو اش لي بيل، غادي نلقاو لي باتري، وغادي نلقاو اش كيلكو جينيراتور اللي كنستعملوهم فاش في اللابوغاتوار. وهادو كلهم ما كيكون عندهم اش واحد باش كيتميزو اش بواحد البول بوزيتيف، واحد البول الاخر كيكون نيجاتيف. والرمز ديالو يا اما كنرمزو ليه بتساوي، يا اما كنرمزو ليه باش بالدي سي. الدي سي كتعني اش باللغه الانجليزيه دايريكت كورون، يعني التيار الكهربائي المستمر. يلا تبعوا معايا. قلنا اش l'introduction. Donc, le courant électrique continu est produit par des générateurs avec des pôles différents, un pôle positif et un pôle négatif, comme pile, batterie, générateur utilisé dans le laboratoire. Donc, هنا قلنا اش ينتج تيار كهربائي اش عن طريق اش مولدات اللي كيكون عندها اش اقطاب مختلفه. واحد كيكون قطب واحد القطب موجب، واحد القطب اللي هو اش سالب، بحال لي بيل، بحال لي باتري، بحال لي جينيراتور اللي كيكون عندنا اش في اللابوراتوار. كاينين دي جينيراتور اللي كيكون في بليس وفيهم واحد موان. دابا باش كنرمزو لاش التيار الكهربائي المستمر، لو سيمبول دو كورون الكتريك كونتيني اي اتيغال، هذا الرمز هذا تساوي اولا دي سي كما قلت لكم. دي سي كتعني ديريكت كورون، يعني التيار الكهربائي المستمر باللغة الإنجليزية. الآن غادي نشوفوا لو سونس كونفونسيونيل دو كورون كونتيني. غندير واحد التجربة باش نعرفوا واش كاين منحى ديال التيار الكهربائي. إذن ليكسبيريونس هي ديال دوكيمون 1 باج 82 سيغمون. دوكيمون 1 expérience du moteur électrique. On inverse la connexion. La première chose, on fait cette expérience. غادي نقوموا بهاد التجربه هذه اللي فيها اش اون بيل وفيها ان انتربتور وفيها ان موتور et des fils de connexion. Parce qu'on ferme H l'interrupteur, H le circuit fermé et le moteur H va tourner. سميتو اش غيبقى لنا هنا الا غلقنا اش الدار. الا غلقنا الدار الكهربائيه غادي نلاحظوا ان اش هذا المحرك كيدور في هذا المنحى هذا ديال الدوران. لان اللي كتلاحظوا هنا ها البلاصه اللي كان في الاول، من بعد ها لو تخي فين تحول، ثم تحول هنا الى هنا من المنحى ديال الدوران في هذا لوسونس هذا، في هذا المنحى هذا. اش درنا؟ اون انفيرس لا كونيكسيون دي فيل اونتر لي بورن دو لابيل. غادي نقلبوا اش المرابط ديال لابيل. اذا الا كتلاحظوا هذا عنده اش هذا لو بول نيجاتيف اللي كيكون طويل، اذا غادي نقلبوا ونجيبوا الجهه الاخرى هنايا، ولا هذا نجيبوا الجهه هذا نقلبهم. اذا واحد غيجي لهنا لهاد الجهه والاخر نجيبوا هاد الشيء. اش غيوقع لنا؟ دال لو موتور فا تورن دون لو سونس انفيرس. غادي المحرك غيدور اش في المنحى المعاكس الى قلبت اش لي بول ديال هاد الجينيراتور. كيفاش ربطناهم؟ اذا ربطناهم واحد هاد الاحمر هذا غيكون باش اذا ما عليناش. اذا بالنسبه لهذا ملي كنقلبوا اش لي بورن ديال لابيل اش كيوقع لنا؟ لو موتور تورن دون لو سونس انفيرس. اذا هذه هي لوبسيرفاسيون الاولى. اذا اوبسيرفاسيون جو كومبليت باغ تورن inverse. Lorsqu'on inverse la connexion des fils, on remarque que le moteur H quoi tourne quoi dans le sens inverse. ملي كنقلبوا اش المربط ديال لابيل كنلاحظوا ان لو موتور اش tourne dans le sens inverse. هذا بالنسبه la remarque. La conclusion, c'est quoi? Le sens de rotation du moteur change
quand on inverse les bornes de la pile. إذن المنحى ديال الدوران ديال المحرك الكهربائي يتغير بتغير اش بتغير ديال اش لي بورن ديال هاد لابيل هذا. اذا ملي كنقلبوا اش لي بورن ديال لابيل اش لو سونس دو روتاسيون كيتغير. هنا لو كورون الكتريك a un sens qui dépend du branchement des bornes positives et négatives du générateur. دونك غادي نستنتجو بلي اش لو كورون الكتريك اش عنده واحد لو سونس اللي كيتعلق باش بالطريقه ديال الربط ديال لي بول بوزيتيف اي نيجاتيف مع لو سيركوي الكتريك. دابا غادي نشوفو اش لو سونس كونفونسيونيل دو كورون كونتيني دون دوكيومون 2 باج 82. هنا غادي نتعرفوا على سي كوا ان ديود. Un diode est un composant électrique ou électronique, c'est la même chose, qui laisse passer le courant dans un sens et le bloque dans le sens inverse. بالنسبة هذا الدور ديال لا ديود والتعريف ديالو. الدور ديال لا ديود شنو هو؟ واحد المركبة كهربائية تسمح بمرور التيار الكهربائي في منحى وتوقفه في المنحى المعاكس. إذن هاد لا ديود هذا الرمز ديال الصورة ديالو ديود، وها الرمز ديالو راه تعرفنا عليه في الدروس اللي فاتوا. إذن هذا الرمز ديال لا ديود. بالنسبة لاش ديود الكتروليمينيسونس ها هو الرمز ديالو. ولكن باش كنعرف اش لو سونس باسون، لأن في المنحى اللي كيسمح بمرور التيار الكهربائي هو هذا المنحى هذا اللي كيكون عنده اش على شكل ديال المنحى ديال هذا المثلث هذا. اذا المنحى ديالو على هذا الشكل هذا، اذا لو سونس باسون غيكون هو هذا. اذا لا ميم شوز هنا، اذا المنحى ديال بحال الديود هذا بحال شي سهم، اذا المنحى ديالو لو سونس باسون هو هذا. اذا بالنسبه للاكسبيريونس Donc, on a l'expérience document 3 page 84 sigma. دابا عندنا الاكسبيريونس ديال الديود. ديال المونتاج الاول اش عندنا فيه؟ عندنا اون بيل، عندنا ان انتريبتور، وعندنا اش ان ديود. هو هنا عندنا ان ديود، وهنا عندنا اش اون لومب، وهنا عندنا اش دي فيل دو كونيكسيون. هادشي اللي عندنا، وهاد الشيماتيزاسيون ديالها هي هادي. اذا عندنا اون بيل، ان انتريبتور اي ان ديود، وعندنا اش اون لومب. اذا في المونتاج ما شعلش ليا المصباح. اذا في المونتاج الاول ما شعلش ليا المصباح، ولكن في الا كتلاحظوا هنا اش لو بول بوزيتيف هو، وهنا اش عندنا السهم في هذا المنحى هذا، السهم ديال هذا الديود في هذا المنحى هذا. لكن ملي درنا هذه التجربه هذه، و الا كتلاحظوا اش المنحى ديال لا ديود هو هذا. اش وقع لا لومب شعلات في لو مونتاج 2. دير لانتربريتاسيون اللي غادي نشوفو. جو كومبليت بار سو كي كونفيان. مونتاج 1 ان سول سون. مونتاج 2 هنا لو كورون électrique A qui permet à la lampe de briller. إذن هنا هنا شعل المصباح، وهنا ما شعلش. اش غنقولوا هنا؟ لو كورون électrique a un sens, un seul sens qui permet la lampe de briller dans le montage 2 et que ne permet pas dans le montage 1. إذن نلاحظوا أنه اش سمح بمرور التيار الكهربائي في المونتاج 2، ولكن ما سمحش لنا اش في المونتاج الأول. dans l'interprétation الثانية je complète par ce qui convient.
le sens conventionnel du courant électrique à l'extérieur de la pile et du pôle vers le pôle. هنا بالنسبة للمنحى ديال التيار الكهربائي هو هذا من اش من القطب الموجب إذن غيمشي بحال ما هك هادشي المنحى ديالو. إذن هو المنحى ديال هاد لاديود الرمز ديال لاديود. إذا كيكون اش من اش القطب الموجب نحو القطب اش السالب خارج اش خارج العمود هنا ماشي من هنا لهنا كايناش هادي من هنا ويجيب الدور صافي. إذا اش غنكتبو هنا le sens conventionnel du courant électrique à l'extérieur de la pile est du pôle positif vers le pôle négatif. إذن هذا خصكم تحفظوه مزيان وخصكم تعرفوا عليه باللي المنحى الاصطلاحي ديال التيار الكهربائي كيكون اش من القطب الموجب اش نحو القطب اش السالب ولكن خارج العمود. Conclusion. Une diode est un dipôle qui ne laisse circuler le courant que dans un sens, celui de la flèche de son symbole. دابا بالنسبة للاديود راه تعرفنا عليه. إذا قلنا واحد ثنائي قطب لا يسمح بمرور التيار الكهربائي إلا في اش في منحى هو اش المنحى ديال اش الرمز ديالو المنحى ديال الرمز ديالو. Dans un circuit électrique fermé, le courant circule du dipôle positif vers le pôle négatif à l'extérieur du générateur. C'est le sens conventionnel du courant continu. On le représente par une flèche sur le schéma du circuit. بالنسبة لهنا لا ديود بالنسبة للسيركوي إلكتريك فيرمي بالنسبة للدار الكهربائية مغلقة لو كورون قلنا سيركل du pôle positif vers le pôle négatif. إذا التيار الكهربائي يمر من اش القطب اش الموجب نحو القطب السالب خارج اش المولد وهو اللي سمينا اش لو سونس كونفونسيون. إذا المنحى الاصطلاحي ديال التيار الكهربائي المستمر. On le représente par une flèche dans le schéma du circuit. إذا كنرمزو ليه باش بدي فليش. إذن هاد لي فليش هادو راه عندنا في الدوكيمون 4 باج 84 sigma. Représentation du sens conventionnel du courant électrique. إذن بالنسبة بالنسبة للسونس كونفونسيونيل راه هو هذا اللي كيكون اش خارج من القطب اش الموجب نحو القطب السالب خارج المولد. إذن هذا هو المنحى الاصطلاحي. دائما تعقلوا على اش القطب الموجب لأن هم منه غادي يخرج اش التيار الكهربائي. إذن المنحى ديالو هو هذا اللي كنديرو بهذا الرمز هذا اللي فليش هذا. intensité du courant électrique. الآن غادي نتعرفوا على l'intensité du courant électrique اللي هي شدة التيار الكهربائي. إذا ملي كنحط مثلا كنركب اش مصباح مع جينيراتور مصباح مع مولد كهربائي كنلاحظ أن الإضاءة كتكون اش الإضاءة كتكون عادية. ملي كنركب معاه على التوالي مصباح آخر كنلاحظ أن اش شدة الإضاءة كتنقص. إذن هذه كتعلق باش بشدة التيار الكهربائي اللي كيدخل لهاد المصابيح هادو. إذا لا نوسيون دو لانتونسيتي دو كورون إلكتريك يعني نبداو بالعنوان الأول. الإكسبيريونس دوكيمون 5 باج 86 سيغما. إذا بالنسبة لي زاباغاي دو ميزور إذا هاد عندنا اش باش كنقيسو شدة التيار الكهربائي عندنا دو ميزور دو l'intensité du courant électrique les appareils de mesure. بالنسبة كاين عندنا لومبيرميتر هذا كيكون عنده اش ان كادرون كيكون عنده اش ليكوي
اللي كيتسمى اش امبير متر دو الابره، اللي كتكون فيه اش ابره هنايا، كيكون عندنا ميناء، وكيكون عندنا فيه اش تدريجات، وكيكون عندنا هنا دي اش دي كاليبر العيار، وعندنا اش هاد الملتيمتر جهاز متعدد الاستعمالات. اذا هذا كيعطينا اش قيمه اللي هي كتكون قيمه عدديه مباشره، كيعطينا القيمه ديال شده التيار الكهربائي. الان غادي نقوموا باش لو برونشمون دو لومبيرمتر. اذا كيفاش كنركبوا اش لو لومبيرمتر. اللومبيرمتر هذا هو الطريقه ديال التركيب ديالو، كيتركب مع اش مع الدائره الكهربائيه، كيكون داكشي على شكل اش متوالي. اذا كانت عندنا دائره كهربائيه بسيطه، اذا كيكون عندنا اش دائره كيكون داخل مع اش مع الاجهزه، وكيشكل لي حلقه وحده. علاش مطلوب من هنا؟ بالنسبه لهنا كيتركب على التوالي. بالنسبه للامبيرمتر دائما يركب على التوالي، عقلوا عليها. Donc, en s'appuyant sur l'image du circuit électrique ci-dessous, je constitue un circuit électrique simple en utilisant les symboles normalisés des dipôles et des fils de connexion indiqués ci-dessous. Donc, غادي نستعملوا بهاد الرموز هادو ونرسموا اش لا شيماتيزاسيون ديال هاد لو سيركوي اللي عندنا هنايا. اذا غادي ديروها تحاولوا ديروها بلا ما تشوفوا الحل. اذا عندنا اش، عندنا اون بيل او عندنا بول بوزيتيف بول نيجاتيف، عندنا ان انتريبتور، ثم اش عندنا اش اون لومب، ومع هاد لا لومب مركب لينا اش لومبيرمتر. لان هذا هو لا شيماتيزاسيون ديال هاد لو سيركوي اللي شفنا قبل. Conclusion. Le courant électrique continu est caractérisé par une grandeur mesurable appelée l'intensité du courant. Son symbole est I. إذن التيار الكهربائي المستمر يتميز بمقدار فيزيائي قابل للقياس، يسمى ب شدة التيار الكهربائي. الرمز ديالها هو I. L'unité de l'intensité du courant électrique est l'ampèremètre. De symbole A. إذن وحدة ديال شدة التيار الكهربائي هي اش؟ الأمبير. إذن الرمز ديال الوحدة هو A. إذن هادشي حاجات خاصكم تعقلوا عليها، الرموز كلشي. هنا on utilise aussi le millimètre. اشنو هو le millimètre؟ ميلي أمبير. Désolé. Je m'excuse. Donc on utilise aussi milliampère. Milliampère. 1 milliampère est égal à quoi? 0,001 ampère. هذا هو milliampère. C'est 0,001 ampère. Mesure de l'intensité du courant électrique. On mesure l'intensité du courant électrique traversant un dipôle avec un ampèremètre qui se branche toujours en série avec ce dipôle. Donc, نقيس شدة التيار الكهربائي المارة في ثنائي قطب ب الأمبيرمتر، والذي يركب دائما على التوالي مع هذا ثنائي القطب. دائما تعقلوا على l'ampermètre يركب على التوالي en série. L'ampèremètre se branche en série. Le symbole de l'ampèremètre، إذن حتى الأمبيرمتر خصنا نعطيوه اش ان سيمبول. إذن السيمبول ديالو هو اش A. إذا كيكون عندنا A وكيكون عندنا لو بول بوزيتيف وكيكون عندنا لو بول نيجاتيف، خصنا نحترموهم في الدارة الكهربائية. On calcule l'intensité du courant électrique à l'aide de la formule. بالنسبة للأمبيرمتر أيغوي، الأمبيرمتر اللي كيكون عنده إبرة، كنستعملوا العلاقة التالية: I est égal à quoi? N fois C sur
N وغادي نعرفوا على شنو هو سي. إذن سي هو لو كاليبر، إذن العيار. N لو نومبر دو غرادياسيون انديكي باغ ليغوي، إذن رقم التدريج اللي كتشير ليها اش الإبرة. و N نومبر توتال دو غرادياسيون سور لو كادرون، إذن هنا اش عدد التدريجات ديال الميناء، عدد التدريجات الكلية ديال الميناء. إذن غادي نعطيوه اش ان اكزرسيس d'application. Calculer l'intensité à partir de schéma d'écran d'un paramètre analogique suivant. عندنا اش عطيناكم لو كاليبر، عطيناكم اش النومبر دو هذاك لو كاليبر، راه هو هذا كيكون مسجل على، يا اما كيكون مسجل يا اما كيكون عندنا اش واحد الزر، هو حنا كنقلبوا على اش الملائم. إذن هنا بالنسبة لو كاليبر راه معطيك لكم هنايا، وبالنسبة لعدد التدريجات ديال الميناء نومبر توتال دو غرادياسيون سور لو كادرون هي اش 60 هنايا، وعندنا اش نومبر النومبر دو غرادياسيون انديكي باغ ليغوي راه هي 40. إذن غادي نطبقوا هادشي. إذن لا سوليسيون سي اون ا كوا ان، شنو هي ان قلنا؟ نومبر دو غرادياسيون انديكي باغ ليغوي، ان تيغال كوا 40. بالنسبة لو كاليبر راه عطاوه لينا سي تيغال كوا ان امبير، اي ان نومبر توتال de gradation sur le cadran est 60. Dans l'application numérique, I est égal à quoi? N fois C sur N, grand N. Les H, 40 fois 1 ampère sur 60. Ça donne quoi? 0,66 ampères.